بالله شوفوا يا مسلمين، بالله شوفوا، نعلم علوم الرجال وينحدر وينحدر وينحدر، ما كان يسمع شيء. أحندروا عليكم وجه الله، أحندروا عليكم وجه الله. هذا الآدمي ها، ويا صدق من قال الصاحب ساحب. ها محمد اللي كنا نشوف فيه معاني الرجولة كلها والغطرة الزينة وما هو يعرف الحلاقة تياك وفي علوم انت ها حندرين ودانا ماي. اللهم لا حول ولا قوة إلا بالله. نتكلم امس عن المكياج وعن الخرافات وعن العطورات وعن وذا الحين قدهم في أكبر في أكبر في أكبر. يا ناس ينحدر إلى الأسوأ. أنا خلاص ما أدري إيش عاد بسوي بذي النماء. يا ناس إيش أسوي بذا النماء؟ الله المستعان. الشكوى لله، الشكوى لله. والله ما عاد بحد، ما عاد بحد. إيش دي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حط في حوشنا. إيش فيه يا ولد؟ إيش اللي في اللي شفته؟ أنا أحس إني شفت شيء غريب. لحد إيش ذا؟ أنت تعال تعال تعال، الله يا وترك أنت. عليكم السلام ورحمة الله. لا إله إلا الله. بخير ماجورة. إيش؟ عساس طيبة. أيوة. وإيش حالس؟ يا نفس عساس طيبة. إيش يعني؟ علومس. ستر الله يدوم. صبح صلاة بالخير. ولا والله اني انصدمت. اصبر اصبر اصبر، صلى على النبي. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل وسلم عليه. من هو ذا؟ من انت؟ عندي لزوم من الحين باخذ له الذبيحة ايش؟ بذكي انا. يا رجال على خاطر شيء. لا نفتاك. انا فاس. لا نفتاك شيء. من انت؟ من انت؟ انت اول شيء خليني اعرفك. انت نماي. انت نماي. انت بو مناكير وبناكير. من؟ مو بنت. رجل مو بنت. من هو؟ اللي سوى امس اصابعه، شوفي اصابع ما ترى معك اظافير ولا معك. ايش؟ لا لا ما هو بنا، ما هو بنا، جعني في داس. مو بنت. ما هو بنا. ايش اسمه؟ ايش اسمه؟ تنكر ذا ولا ايش؟ ايش اسمه اللي قلتيه؟ مناكير. بدا مناكير وبناكير. بدا بدا لا بدا مناكير ولا بناكير ولا شيء، حتى انا ما نعرفها والله، ما نعرف انطقها يا عرب. والنعم والله والنعم. والله ما انتي بضيعة ولا اقول انت قاعد عند الحين تسوي لك على فنك عشان تمسح الاولى. ايش؟ على فنك. ايش امسح؟ ايش هو البديكير؟ ايش هو؟ يلا ما ادري عنك. سال عمرك، سال محمد بن ايش اسمه محمد، ايش اسمه؟ اسمه محمد ايش؟ سبيعي. انا ما اعرف واحد اسمه محمد سبيعي. ما تعرفه؟ ما اعرف. ما مرة ولا صدقته ولا صداقتكم تبدأ من يوم انتم ويزات. مرة جحدته. سبيعي والله وسبعين نعم، لكن السبعان والله عارف منهم عرب، لكن محمد اتذكر. لا محمد السبيعي ما نسيته، ما نساها العالم كله يعرفون محمد السبيعي. خويك، خوي الظفر اللي نفرح له منك رحت معه. عرفته. اي اللي ما يعرف الحلاقة حقتكم ذيك القزاز ما حلقها ولا جاها ولا لمسها. ها قد قززتوا بروسكم وقززتوا. اقول والله انك تبغى تعفي عمرك من ما ايوه من ما قد سويت. خلك على ما انت عليه. شوف خلك على ما انت عليه سنة كاملة على ذا الغترة والثوب والحزام ذا. كان ودك تسلم من العقاب. خليك سنة كاملة على اللبسة وعلى ذا الهي، لا تلبس لا بدل ولا تعطر ولا كانك تبغاني أعفيك. أو سلامتك. صلي على النبي. اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. ما عليش. دي سلومنا وابشري بساعات. ما علي. لكن عندي مشكلة الجنبية ظهرت ما تعود إلا بدم. بروح اشوف لي شيء ولا تذبح لك طلي ولا شيء. تعال تعال تعال. ما تعود، ما نقول ما تعود الا بدم. اقول تعال لا انا تعال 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 وانا استغفر الله من لا كمان توزيني على الشغل الشيء. تعال اقول ما قلت تذبح ولا قلت تسوي ذبايح ولا قلت تطلع فوق السطح ولا ما هو انا اللي سوى البدك. اقول كماك تقعد الغترة دي على راسك سنة كاملة وذا الجنبية في ظهرك سنة كاملة وخلك رجع عشان تدخل الرجولة في الدم حقك. تدخل في الدم والله اني رجال. تختلط والله اني رجال. من ونعم انك رجال. ونعم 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 انك رجال، لكن خليك تستاهل ما جاك. كماك لا اشوفك ولا تدخل علي ذا المجلس الا وانت لابس ذا اللبس. ها يلا استود. اي والله صدق وصدق. ما حد قال لك روح كاذب. كيف اقعد؟ وسوي لك تمثيلية. برقد في الجنبية ولا؟ ارقد في الجنبيه تقول لا عينك، لا اشوفك، لا اطلع فوق ادخل في شقه ما عينك لابسين ذا اللبس وراقدين فيه. سنتين كاملة يوم راقدين فيه سنتين كاملة. صلي على النبي، قولي لا اله الا الله، قولي لا اله حق ولا ما هو بنا، ما هو بنا ان الله يسلط عليه، الله يسلط عليه. لا والله اللي اني قد قلت لا والله اني ما بمسي في البيت. الحمد لله اكثر امسيت في البيت، واراد الله يلبسك لبسة العافية، والله يجعلك ان شاء الله منها وعلى، وخلك كماك يا لما، والله يجعل ربي يوفقك. وذي علوم الرجال وذي علوم السلوم الرجال، وخلك في قطرة ما غلسوا. خلا بخلتين، خلا اقعد، خلا ما درى احد. والله خلك كذا، والله انه محمد، خلك كذا تستاهل. صلي على النبي. محمد ما تمشي ورا محمد، لا تمشي ورا محمد ولا غير محمد. هالرجال ما يمشي ورا الا هذا لف ذلفت عينك. لا طلع، اقسم بالله العظيم قايل لك يا مسلم ما تضبط الحركة ذي، تزيدها انت، تزيدها. لا اله الا الله لا طلع. رد يا بدكير، ادلعك. رد رد رد، بطني بينفجر من جنبي، رد. فراشي والله بنام. لا محتوى، لابس بيجامتي. ايه بيجامتي النوم، خلص النوم.